بمناسبة يوم الإصلاح، احتفلت الكنيسة الإنجيلية اللوثرية في مدينة القدس بخدمة صلاة ترأسها رئيس كنيسة الفادي الإنجيلية اللوثرية في القدس القس فولفغانغ شميت. وشارك في هذه الصلاة مؤمنون أجانب ومحليون، وحضرها ممثلون عن مختلف الكنائس المحلية. الإصلاح هو الطريق الذي نضع فيه يسوع المسيح في مركز إيماننا، وحين نحتفل بهذا اليوم لا نحتفل بشخص مارتن لوثر بقدر ما نجعل يسوع محور إيماننا، وهذا ما يمنحنا العزاء والقوة للمضي قدما بحياتنا ويوحدنا جميعا من خلال كنائسنا. أنا ممتن جدا لأننا نعيش في مرحلة خاصة تتطلب منا أن نكون موحدين في الشهادة للإنجيل، وأنا سعيد جدا لأن كلا الكنيستين الكاثوليكية واللوثرية تتجهان نحو الفهم العميق والاحترام المتبادل وتقبل الآخر، وهذا ما يعزز حياتنا المشتركة. مناسبة نتذكر فيها خليني أحكي أبطال إيماننا، نتذكر فيها الناس اللي دافعوا عن رسالة الإنجيل. لكن إحنا حتى في هذا العيد ما بنقدس أو بنمجد مارتن لوثر بقدر ما بنمشي معه نحو المسيح ونحو الصليب ونحو يسوع المسيح المصلوب والمقام. وبالتالي هو مجرد هو مناسبة مهمة لنا، لكنه مش عيد مقدس اللي بنحتفل فيه بصلاة معينة أو شيء، لكن تذكر أكثر ما تم قبل 499 سنة. طبعا نحن نحتفل اليوم وقلوبنا بالسويد، حيث قداسة البابا وسيادة المطران والدكتور مارك يونغ بيقودوا صلاة مشتركة في السويد في مكان تأسيس الاتحاد اللوثري العالمي، بهدف أنه نأخذ خطوة نحو المصالحة والوحدة المسيحية. وبالتالي آن الأوان أنه نوضع الخلاف إلى الوراء. احتفال اليوم في السويد هو ليس مجرد احتفال شكلي، لكنه نتيجة 50 عام من الحوار اللاهوتي بين الكنيستين. وتميزت الخدمة الإلهية بتلاوة الصلوات باللغات الإنجليزية والألمانية والعربية، وتخللها الترانيم وعزف المقطوعات الموسيقية ذات الصلة بهذا اليوم المهم في تاريخ الكنيسة اللوثرية. وألقى القس شميت عظته خلال القداس باللغة الإنجليزية، مشيراً إلى أهمية اللقاء المسكون الذي جرى في مدينة لوند السويدية بين قداسة البابا فرانسيس والمطران منيب يونان رئيس الاتحاد اللوثري العالمي. وأشاد بهذا اللقاء الذي يعد ثمرة عمل مخلص ما يزال مستمراً منذ أكثر من 5 عقود على الصعيد المسكوني، ومن شأنه أن ينقل العلاقة بين الكنيستين من النزاع إلى الشراكة. لا شك أن الانقسام في بين المسيحيين خطيئة لا تغفر، وعلينا أن نعمل بالصلاة وبكل الطرق لحتى نتحد كلنا مع بعض. الانقسام هو شيء مؤلم. نعم، أنا عارف أنه من يوم ما الكنيسة اللوثرية انقطعت عن الكنيسة الكاثوليكية الجامعة، ولكن بعد 500 سنة من هذا الانقسام في خطوات عظيمة تقوم بها الكنيسة الكاثوليكية وأيضا الكنيسة اللوثرية من جهة ثانية، ونصلي لأجل أن تتحقق هذه الوحدة بيننا. وفي نهاية القداس تبادل الجميع التهاني بهذه المناسبة المهمة التي تحتفل بها الكنيسة اللوثرية.